كثير يعني كلنا صاحب ذنب ومعصية. مشكلة بعض الناس إن تستغلق عليه الحياة لما يكون مدمنا لذنب ومعصية معينة، ويشعر أن لا يستطيع أن يحقق مقامات العبودية لله عز وجل حتى يخفض من منسوب المعصية، فيصرف كل طاقة الإيمانية في محاولة التقليل من هذا الشأن، بما يؤثر أحيانا سلبا على بناء قواعد الإيمان في نفسه، على إحداث الصلاة التي يرضي الله عز وجل منه. بل الأشكل من هذا أنه ممكن يدخل الشيطان على بعضهم فيوهم أنك منافق، وأن ما دمت تمارس هذه الذنوب وهذه المعاصي في سرك وخلوتك وتتمظهر للمجتمع بطريقة أخرى فأنت منافق وعندك إشكالية. طيب هذه الشبهة والإشكالية يجد الإنسان حلولها وعلاجاتها فيما يعبر عنه علم السلوك، أن ترى من أفضل ما يدافع به الإنسان مقام الذنب والمعصية من نفسه هو في الاستمساك والاستمرار في القضايا التعبدية التي ترضي الله عز وجل عنه. أفضل ما يدافع، يعني ليس العلاج الوحيد وتوهم أن العلاج الوحيد هو محاولة التخلص من ذنب المعصية، لا، جزء من معالجة التخلص من ذنب المعصية عائد إلى المحافظة على التعبدات التي ترضي الله عز وجل عنك. فهذه قضية كذلك تؤكد أن لما نتكلم عن علم السلوك، عن علم التزكية، نحن لا نتحدث عمليا عن مجرد إطار وعظي، نحن نتحدث عن معارف، عن علوم معينة. هذه العلوم مستقاة من هدى الوحي، من القرآن، من سنة النبي صلى الله عليه وآله وسلم، من أطباء القلوب في التاريخ الإسلامي، يستطيع الإنسان من خلالهم أن يتعرف على مقامات معينة تطور كفاءة الإيمانية وتقربه من الله سبحانه وتعالى أكثر وأكثر. فنظن يعني هذه مسألة تنبيه وتذكير إليها مهم جدا. وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين.